Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien وتكونوا في صحة جيدة وتكونوا كتابعوا لاشين ديالي ان شاء الله. دونك اليوم ان شاء الله غنخدموا ان exercice très important comme une suite les séries de l'exercice اللي كنحط لكم dernièrement ديال لا فاكتور. دونك اليوم ان شاء الله هاد l'exercice هذا concernant les factures. كيف ما كتعرفوا ان les opérations courantes مهمين بزاف في الكونطابيليتي جينيرال، يعني كيتحطوا بزاف في لي كونكور، في لي زيكزامان، في لي زيكزيرسيس. دونك جي اسيي لو ماكسيموم باش انني ناخذ لكم اون سيري ديكزيرسيس qui va vous aider beaucoup à améliorer votre capacité باش انكم de bien assimiler هاد لا فاكتور لي كونسيبت دو باز ديالها. دونك كيف ما كتلاحظوا ان خصكم تعرفوا لو ماكسيموم دوبيراسيون. دونك كيف ما كتعرفوا ان لا فاكتور هي عباره على واحد اون بيس، قلنا انها اوبليغاتوار. دونك هادشي راه الناس اللي ما شافوش لي فيديو بريسيدون ديالي يقدروا يرجعوا راه غيلقاو une définition globale على la facture, على les concepts de base ديالها، على les composantes ديالها. donc على بركة الله غنبداو هاد l'exercice. donc هنا عندنا plusieurs opérations qui ont été effectuées par une entreprise qui s'appelle Beta de FES. دونك حنا غنشوفوا هاد لي زوبيراسيون اللي كاينين، وكيف ما كتقول لكم اي اوبيراسيون il vaut mieux اننا نفهموها، اننا نعرفوا كيفاش نخدموها، واننا لوبيراسيون اللي ما فهمناهاش نحاولوا ولو اننا غير نحفظوها، يعني غير نحفظوا لوبيراسيون باش اوكا وتحطات لينا بحالها نعرفوا نجاوبوا عليها، نعرفوا نتعاملوا معها. دونك غنبداو على بركه الله. لوبيراسيون الاولى عندنا في لو 9/1/2007 l'entreprise Rachid d'Agadir assujettie à la TVA reçoit de son fournisseur l'entreprise Beta de Fès la facture de douane numéro 4 résumée ainsi: la marchandise 7000 hors taxe, la TVA 20%, le net à payer au 27/2/2007. donc هنايا عندنا واحد l'entreprise ديالنا اللي هي le fournisseur. donc انا l'entreprise ديالنا fournisseur يعني باعت. Elle a vendu une marchandise à une société ou à un client. هنا هي l'entreprise سميتها رشيد داكادير اللي هو le client ديالها. La marchandise c'est 7000 hors taxe, la TVA c'est 20%, le net à payer غيتخلص في le 27/2/2007. دونك حنايا غنبداو اول حاجه اننا نديرو لا فاكتور ديالنا نعمروها. كنا غنعمرو لا فاكتور ديالنا. قلنا لا فاكتور ديالنا دارت في لو 9/1/2007. دونك انا ملي كنكونوا حنايا هو لو فورنيسور، دابا لو كليون نورمالمون لو كليون لوبيراسيون في لو جورنال ديالو غيدخلها في لو 27/2/2007. هنا هنا كاين واحد لو بياج، غيدخلها في لو 27/2/2007. علاش؟ حيت هو اللي دار هاد لوبيراسيون، ولكن حنايا اوطون كو فورنيسور عقتاش درنا لوبيراسيون في لو 9/1. دونك انا غندخل عندي في لو 9/1 هو خصو يدخل عنده في لو 27/2/2007. دونك انا ما عنديش علاقه به. دونك غندير هنايا فاكتور وغندير لا فاكتور نيميرو 4. دونك عندي هنايا مارشانديز هو لو مونطون بروت فيه 7000. ما عندي والو، عندي التيفيا ما عندي لا غوميز لا والو. التيفيا خصني نحسبها 20% غتعطيني 1400. دونك التيفيا كتزاد. دونك لو نيت ا بايي هو 8400. وغنمشي لو جورنال ديالي وغنقيدها اونجستريها في لو جورنال. هاد لوبيراسيون دارت في لو 9/1/2007 وغنحطها بويسكو انايا فورنيسور. دونك جي فوندو، دونك فوند مارشانديز حيت انا هو لو فورنيسور. ايطا تيفيا غتكون فاكتوري بيان سور، ديما فوند مارشانديز كتمشي مع هنا لو كليون نقدر نسميه نديرلو لو كليون رشيد حيت عندي كليون رشيد. وغنحط هنا لو مونطون ديالو. انا كنحط ديما لو نيت ابيي 8400. هنا لا تيفيا سي 1400 وهنايا سي 7000. وغنحط لو نيميرو دو كونت.
هادي 44 55 هادي 71 11 هادو منيكات هادي كتولي تحفظهم 34 و 21 دونك هادي لوبيراسيون الاولى سي تري سامبل دونك دابا غادي ندوزو لوبيراسيون ان شاء الله الثانيه لو 10 1 2007 l'entreprise Beta de Fès reçoit de son fournisseur donc فهاد الحاله هي كليون Samir de Casa la facture de droit numéro 45 réglée par chèque bancaire et donc خداو micro-ordinateur donc هنا غيكون achat donc هنايا achat ماشي de marchandise حيت عندنا micro-ordinateur donc achat d'une immobilisation donc غندير donc هنايا عندي غنكتب l'achat ما عنديش achat عندي micro-ordinateur donc achat donc عندي achat de micro-ordinateur donc matériel informatique donc غنجيو غنحط matériel informatique حيت micro-ordinateur donc غندير في الاول لا فاكتور ديالي غنونجسترومون ديالها لا فاكتور numéro 45 غنحط لو مونطون بروت ديالها اللي هو 25000 la TVA c'est 5000 et le net à payer c'est 30 000 وغنجي ندير l'enregistrement comptable ديالها غنحط matériel informatique غنحط état TVA récupérable immobilisation ماشي كلاس 2 ماشي charge وغنحط هنايا قلنا باغ شيك دونك غنحط بنك هنا TVA récupérable bien sûr sur immobilisation ماشي sur charge هنا 51 41 هنا هادي سي 34 55 كتزيد جوج حيت جوج هي سيغ ايموبيليزاسيون ما بغيتوش كاع ديروا 34 55 كي كنت كندير انا وكنهني راسي راه صحيح يعني ما كنفرقش واش بين شارج ولا ايموبيليزاسيون باش ما كتدوخش ما كديرش داك لو سو كونط كدير غير لو كونط واحد ما كديرش السو كونط قلنا هاد لوبيراسيون a été effectuée في لو 10 دونك في لو 10 1 2007 دونك لوبيراسيون اللي وراها درت في لو 12 1 2007 l'opération اللي وراها كتقول لك l'entreprise Beta de Fès reçoit de l'entreprise رحماني la facture دونك في هاد الحاله حتى هي achat marchandise ولا المهم achat يعني ماشي حنايا دي زاشتور ماشي دي فوندور la facture doit numéro 65 résumé ainsi la matière première donc هنايا خداو la matière première 2000 remise 10% TVA paiement au comptant par chèque bancaire donc هنا كان عندي غير الغوميز دونك غنجي لوبيراسيون ديالي بيان سور غنحط لا فاكتور نيميرو نحط لا فاكتور 65 عندي لو مونطون بروت عندي فيه 2000 عطاوني واحد الغوميز يعني واحد الريدكسيون ديال 10% دونك هي 200 دونك لو نت كوميرسيال عندي هنايا هو 1800 غتبقى ليا لا تي في اللي هي 20% غتضرب في 1800 جينا تعوق 3060 وهذا بلس هذا بيان سور هادي بلس هادي راه موان هادو دي ريدكسيون وهادو شنو سميتو تنسميهم واحد الاسم ولكن المهم هما تيتزادو لو نت ا بي دونك غندخلو على بركه الله لوبيراسيون في لو جورنال ديالي دونك هنايا خديت لا ماتيير بروميير دونك achat de matière première عندي état TVA récupérable sur charge حيت هنا لا ماتيير بروميير كاين في كلاستي سي اون شارج و لو مود دو بايمون سي بار بنك هنا قلنا لو نت ا بي كنحطو اللي هي 2160 لا TVA سي 360 et le net commercial c'est 1800 كنحيد منها le net commercial achat de matière première هنا 61 25 هنا قلنا نبقاو نديرو 34 55 انت تافي ريكوبيرابل sur charge و la banque c'est 44 11 ندوزو
l'opération اللي وراها دارت في le 16/1/2007. L'entreprise Ahmanita reçoit la facture de droit résumé ainsi que donc هنا عاوتاني reçoit. donc هنايا ce sont des acheteurs. donc le fournisseur اللي هو رحماني. donc عندنا هنايا marchandise 3500 rabais donc réduction 5000 donc دار réduction الاول réduction الثاني. donc عندنا net commercial 1 net commercial 2 ولا TVA. donc تادي c'est très simple. هاد l'opération دارت في le 16/1. donc غندير هنا le 16. donc هنا كيف ما كتلاحظوا ديما نخدم اون باراليل بين لو جورنال وبين الاخر باش ما نغلط باش ما ننسى حتى شي اوبيراسيون وكنبقى غادي اون باراليل مع الخدمه ديالي انايا. دونك هادي لا فاكتور نيميرو 135. دونك عندي هنا لو مونطون بروت ديالي اللي عطاوني هنا في هاد لوبيراسيون هادي فيه 3500. دونك عندي 3500. دونك هنا الغابه الاول في 5% اللي هي 175. نبقى ندير موان باش يبقى يبان لكم لو نيت كوميرسيال الاول هذا هذا غتعطينا 3325. دابا عندنا غوميز ديال 10% اللي هي 33.5 راه باينه. عاوتاني هنا موان. دونك لو نيت كوميرسيال دو هي 2992.5. غتبقى لي لا TVA ديما 20% اللي هي 598.5. دونك هنا بلوس. دونك لو نيت ابيي عندي هنايا هو هذا بلوس هذا اللي هي 3591. دونك غنخلي هادي حدايا وغنجي ندخل لوبيراسيون ديالي. هنا قلنا عندنا اشا دو ماتيير بروميير. دونك هنا عندنا اشا دو مارشانديز. دونك سهله غندير اشا دو مارشانديز وغندير ايطا TVA récupérable وغندير هنا لو مود دو بايمون عندي هنايا. لو مود دو بايمون عندي هنايا لو مود دو بايمون غير هو بلاتي عفوا نقراو لوبيراسيون. قال لك entreprise Ahmaniyya reçoit de l'entreprise la facture. donc هنايا on a acheté donc achat de marchandises. غنحطو fournisseur. donc هنا fournisseur achat de marchandises عندي فيها نمشي لو نيت كوميرسيال نيميرو 2 عندنا فيه 2992.5. la TVA c'est 588.5. le fournisseur c'est 3991. donc هذه هي l'opération numéro 16. donc on va passer l'opération numéro 18. 1 غنمشيو لا فاكتور ديالنا. نحن فيها لا فاكتور ديالنا entreprise هي هذه. لا فاكتور هي هذه. reçoit de l'entreprise Beta de Fès la facture doit numéro comprenant les éléments suivants est payable à 30 jours. dans la marchandise hors taxe la TVA. donc هذه هي opération très simple. عندي فيها la marchandise. donc غنكتب le numéro de la facture numéro 49. عندي le montant brut اللي هو 5000. la TVA 20% c'est 1000. donc le net à payer راه سي 6000. ايوا غنجي وغنحطها. donc reçoit de l'entreprise Beta. donc هنايا قال لك هنا l'entreprise Riazi de Tiaza reçoit de l'entreprise Beta. donc l'entreprise Beta هي le fournisseur. donc هنا c'est vente de marchandises. هنا غتسمحوا لي هنايا لا ميم شوز. دونك هنايا في لوبيراسيون هنايا لونتربريز هاد لوبيراسيون اللي تبعناها لو 18 قال لك entreprise رياتي دو تازا reçoit de l'entreprise Beta. انا سحب لي العكس. دونك reçoit de l'entreprise Beta. دونك حنا في هاد الحاله حنا اون دي فوندور. دونك خصني نحيد انا اشا دو مارشانديز. نحيد هادي ونحيد هادي ونقلبهم. غندير هنايا فونت marchandise. ندير TVA facturé
وغندير هنايا كليون. دونك غنحيد هادو وغنبدل لي مونطون ديالي. دونك هنا تجيني 3581، هنا غتجيني 299، هنا غتجيني 508.5، وهنا غتجيني 299.5. دونك هنا لا ميم شوز. دونك هنا غتكون عندي فهاد لوبيراسيون غتكون عندي فونت دو مارشانديز، تكون TVA فاكتوري، ويكون عندي هنايا كليون. لوبيراسيون ديالي تكون عندي هنايا 6000، هنايا 5000، هنا 1000. دونك لوبيراسيون ديالي كدير على هاد الشكل. غندوزو لوبيراسيون اللي دارت في لو 2010. دونك لوبيراسيون اللي دارت في لو 2010 قالك لونتربريز غالي دو تازا reçoit de l'entreprise bêta de fait la facture avoir. Donc خصني هنايا reçoit de l'entreprise bêta. دونك هنايا واحد لوبيراسيون كنا درناها كنا ديجا افيكتوي. بيان سور وقع واحد الغلط في واحد لوبيراسيون، ملي كتكون اوبيراسيون افوار سو كيفي وقع شي مشكل في ديك لا مارشانديز. Pourtant une remise de 500 sur la facture de douane numéro 49. Donc غنمشي l'opération ديال la facture numéro 49 اللي هي هادي كان عندي فيها، وغنشوف ديال 49 وغنفيريفي هنا شنو قالك عندي واحد قالك هنايا عندي فيها واحد الريدكسيون. دونك واحد الغوميز ديال 500. دونك هاد لا فاكتور هادي هي اللي هي الفوقانيه. هاد لا فاكتور الفوقانيه ما كان عندي فيها لا غوميز لا غابي لا حتى شي حاجه، كان عندي المونطون اور تاكس و تيفيا. دونك في لا ميم شوز هنا في هاد عندي واحد الغوميز، غاد 500 غنضربها في 20% وغنحط المونطون ديالها. دونك غنخدموها على هاد الشكل هذا. نتوما لاحظوا معايا لا فاكتور نيميرو، نشوفوا النيميرو دو لا فاكتور نيميرو A12. دونك فاكتور A12. دونك لو مونطون الغوميز هنايا عندنا فيها 500. لا TVA سي 20% غتجيني فيها 100. دونك لو نيت ا ديدوير سي 600 حيت نقصت منه اللي غيتنقص سي 600. غنجي لهنايا وغندير هنا ندير لو كليون، حيت لو كليون هو اللي استافد من هاد الغوميز هادي. حيت حنايا في هاد الحاله اوني دي فوندور، كنا دي زاشتور غنتقلبوا غنوليو هنايا غنديرو فورنيسور وغابي غوميز ريستور و TVA، وغنديرو هنايا غابي غوميز ريستور وغنكتبو اكوردي. حيت اون اكوردي هاد الكونط هذا راه فلام. هاد الكونط هذا راه تيكون في تيتحسب عليه هنايا. كنديرو لانفيرس ديالو. هذا راه هنا نورمالمون تابع لهذا، وحنا كندير داكشي علاش هنايا كنديرو ايتا TVA فاكتوري. وعلاش درنا ايتا TVA فاكتوري؟ حيت TVA فاكتوري كانت هنا تخلصات، كانت ها هي خلصنا عليها 1000. نورمالمون خصنا نحيدو من ديك 1000 100، خصنا نحيدو من ديك 1000 100. وهنا 500 وهنا 600. بحال لو كليون، بحال هنا لو كليون خلص 6000، بحال لو كليون هنايا خلص 6000 ردينا له 600. هنا لو كليون ردينا له 600. فهمتوني؟ هنا لو كليون غياتي، هنا لو كليون غياتي ردينا له 600، والتيفيا فاكتوري رجعات 100%، 100، والغابي والغوميز راه 500. دونك هكا كتخدم هاد لا فاكتور. لوبيراسيون اللي وراها في لو 23 هادي طويله شويه. لونتربريز علاوي دو كازا. La facture numéro 9, comprenant les éléments suivants, est payable à 30 jours. Via marchandises, remise, rabais, escompte, TVA, payable dans un mois. L'entreprise Alaoui de Casa reçoit d'entreprise bêta. La facture numéro avoir concernant le retour de Elfein de marchandises non conformes. Donc, on a un double opération. Nous, on a dit le 23. Donc, fait le 23 1 2007. هي الأولانية ندوزو ليها. عندي لا فاكتور ديالي بعدا
عندي لا فاكتور لا مارشانديز لا فاكتور نيميرو 9 غنكتب فاكتور نيميرو 9 فاكتور نيميرو 9 وغنحط لو مونطون بروت ديالي لو مونطون بروت ديالي ديال لا مارشانديز عندي فيه 7000 غنشوفو لا ريدكسيون عندنا غابي ديال 5000 في 350 ديالو نوت كوميرسيال الاول في 6650 الغوميز عندي غوميز عندي هنا غابي وعندي هنا غوميز ديال 5% حتى هو هي 3332.5. لو نت كوميرسيال دو عندي فيه 6317.5. ندوزو دابا ليسكونط حتى هما ريدكسيون عندنا فيه 1% دونك 63.17. دونك لو نت فينونسيي عندي فيه 6254.33. كيف ما قلت هادي تاهي راها موا هادي موا دونك غتبقى ليا لا تي في عندي هنايا فيها 1250.86. لو نت ا بايي عندي هنايا سي 7505.19. دونك هادي هي لوبيراسيون وغنجي ندير لونجسترومون كونطابل ديالها. دونك هنا اول حاجه كنشوف لونتربريز واش اشتور ولا فوندور. لونتربريز علاوي كومبرونون دونك غوسوا دونك حنا اوني دي فوندور. دونك غنجي لا ميم شوز غنحط فوند دو مارشانديز. دونك هادي راه حتى هي ساهله حيت ما فيهاش دي ما فيهاش فيها غير ليسكونط. انا عندي كليون حيت انا فوند دو مارشانديز وعندي هنايا اسكونط تكون اكوردي بيان سور حيت اون جي اكوردي هاد ليسكونط ماشي انا اللي ماشي جي اوبتوني هاد ليسكونط. ديما فيما تكون عندك فوند مارشانديز صافي دير كو تو اكوردي واحد. دونك ايتا تي في فاكتوري في لو كليون قلنا تنحطو له نيت ابيي 7505.19. هنا ليسكونط عندي كانت عندي 63.17. لو نت كوميرسيال هنا كنحط له نت كوميرسيال جوج بيان سور حيت هو اللي باش بعت 1250 ما بعتش بليسكونط الاول درت دو ديسكونط دو ريدكسيون الغابي وعاد الغوميز. دونك خصني نحط لو نت كوميرسيال الثاني باش بعت. دونك هادي هي لوبيراسيون الاولانيه. دابا لا فاكتور دوا قالك بايون دون ان موا قالك لو 25 2007 l'entreprise Alaoui reçoit de l'entreprise la facture à voir concernant le retour de 2000 de marchandises. Donc انايا شديت 7000 هو رد ليا 2000. دونك في هاد الحاله شنو غندير من هاد 7000 خصني نحيد 2000. دونك 2000 خص تابليكا عليها الغوميز والغابي وليسكونط والتيفيا وكلشي دار لانفيرس ديالو كلشي تقلب. دونك هنايا عندي في لو 27 دونك حيت نورمالمون هنا خصنا نفهمو لوبيراسيون. دونك انا بعت 7000 هو رد ليا 5 رد ليا 2000 دونك بقات عندي غير 5000. دونك خصني ديك ال 5000 دونك خصني ديك ال 2000 نحيدها من لا فاكتور ديالي انايا. دونك هذا هو المعنى ديالها. دونك نجي لهنايا لا فاكتور ديالي باش نعمرها. دونك لا فاكتور نورمالمون هادي افوار. دونك هادي سي لا فاكتور افوار تكون نيميرو 99. دونك عندي لا مارشانديز ديالي اللي رجعات ليا ديال 2000 تابليكات عليها واحد الغابي في الاول ديال 5% اللي هي 100. دونك لو نيت كوميرسيال الاول هادي كنعاود ابليكيه هنايا 1900. عندي غوميز اللي هي 95. لو نيت كوميرسيال دو اللي هو 1805. عندي ليسكونط ديال 1% هي 18.05. لو نيت فينونسيي عندي فيه 1786.95. عندي لا تي في 20% سي 357.37.
39 ou le net à déduire indiqué 2144,34 قلنا هنايا plus moins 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 دونك هنا دابا غنجيو لوبيراسيون وندخلوها لونغيسترومون كونطابل ديالها دونك حتى هي راه سي تري سامبل ما زعما ما فيهاش زعما ما فيهاش زعما صعوبات غير هو هنايا نورمالمون هنا لوبيراسيون دونك شحال نعاودو نقراو لوبيراسيون باش نشوفو لا دات اللي غنديرو عندنا لو 25 دونك هنا خصني ندير لو 25 حيت لوبيراسيون ندير لو 25 دونك هنا فون دو مارشانديز تي في فاكتوري غيتقلب هادشي كله غيجي لهنا والاخر غنديرو لانفيرس ديال داكشي دونك نديرو فونت دو مارشانديز بحال كان انوليو هادو اللي درنا هنا غنانوليوهم ايتا تي في فاكتوري دونك بحال كان انولي داكشي هنا ندير كليون اسكونت اكوردي بمعنى اخر نورونجيستري هادشي ونشرح لكم اكثر دونك هنا عندي 1805 هنا عندي 357.39 هنا عندي 2144.34 وهنا عندي 18.05 هنا اوترومون دي بحال بغينا نقولوا انني انايا بعت بهذا الشيء وها شحال خلص لو كليون وها لي سكونط اللي عطيتو ولكن في لا رياليتي حيدت من هذا الشيء 2000 دونك الا بغيت نحيد 2000 كنحيدها بهذه الطريقه هذه دونك الا بغيت نقص شي حاجه من شي حاجه داكشي اللي زدتو هنايا خصني نقصو من هنايا وداكشي اللي نقصتو من هنا خصني نزيدو هنايا راه داكشي اللي درت هادشي دابا اللي تخلص هنايا دونك هنا في لا رياليتي الا بغينا نعرفو شحال خلصنا راه هذا موا هذا وهذا موا هذا لا ميم شوز بالنسبه هذا الفون دو مارش نورمالمون هذا نقصنا منه هذا دونك هذا ناقص هذا هو المونطون اللي خلصنا وهذا نقصنا منه هذا هو المونطون اللي خلصنا لا ميم شوز بالنسبه لهذا مع هذا هذا مع هذا وهذا مع هذا دونك جيسبر تكون لانفورماسيون وصلات دونك دابا لوبيراسيون نيميرو 31 1 2000 le 31/1/2007, l'entreprise Beta envoie à l'entreprise Risque de Casa la facture de droit produit fini payable sous 8 ans. Donc, il y a une opération là, c'est là. Donc, il y a l'entreprise recevte la facture. Donc, on va regarder la facture, le numéro de la facture, le numéro de la facture numéro 8. Donc, on va regarder facture numéro 8. La facture numéro 8 وغنحط عندي فيها برودوي فيني عندي فيها 25000 حيت عندي برودوي فيني ها هي 25000 وعندي لا تي في سي 5000 لو نت ا بايي سي 30000 دونك وغنجي نحط لوبيراسيون ديالي عندي فون دو برودوي فيني ايتا تي في فاكتوري وعندي هنايا كليون واخا سمعنا بايابل سو ويتان راه لونتربريز بيتا دو لونتربريز اونفوا ا لونتربريز ريسك دونك سي لو كليون ونقدر نكتب هنايا entreprise risque حيت il reste un client وغنحط لي مونطون ديالنا فيها هنايا 30000 هي 25000 هنايا 5000 دونك ندوزو لا ديرنيير اوبيراسيون حتى في لو 31/1/2007 l'entreprise Beta de Fès envoie à l'entreprise Amrani de Casa la facture de droit numéro 13 réglée par chèque de son commission c'est 7000 donc هنايا عندها في نفس لا دات دونك هنا ندير دي صافي دير راني في نفس لا دات وغنجي ندير لا فاكتور ديالي هنا عندنا كوميسيون دونك هنايا ندير لا فاكتور نيميرو 200 على ما اظن
facture. شوف la facture numéro 13. دونك هنايا عندي كوميسيون، عندي فيها 7000، عندي لا تيفيا ديالي اللي هي 1400، نيت ابيي 8400. دونك هنايا لوبيراسيون ديالي غنحط كوميسيون اي كورتاج. كاين واحد لو كونط في الشارج، كوميسيون اي كورتاج، وعندي هنايا TVA récupérable sur charge، وعندي هنايا بنك، حيت هادشي بيان سور لي كوميسيون عندهم علاقة بلي بنك. ونحط 7000 1400. كيف ما كتلاحظوا اي حاجة كدير عليها TVA 8400. دابا غيبقى ليا نصاوب غير هاد لو نيميرو د كونط، فون دو مارشانديز 7111 44 55، كليون 34 21، كليون 34 21، 71 11 34 55 44 55. الغابي غوميز غيستون سي 71 29. كي قلت لكم هانتوما راه العكس تيكون في هنا، TVA 44 55، كليون 34 21، كليون لا ميم شوز 34 21. هذا على ما خفت نكتب 63 86 على ما اظن. فوند مارشانديز 71 11 44 55. كتلاحظوا حتى تكملوا لي زوبيراسيون عاد كترجع دير هادو ما تايب شويه، سورتو ملي كتكون حافظهم ما كتضيعش فيهم الوقت، مع انت ديجا حافظهم سو كيفي كاع ما كتضيع فيهم الوقت، كتبقى غير طابيهم حيت ساهلين، ماشي زعما شي حاجه اللي صعيبه ولا هادي، دونك تتبقى غير طابي داكشي. اسكونت اكوردي 63. هنايا فوند كون 71 21 44 55. كوميسيون ايكورتاج 61 36 واحد. درت لك لو سو كونط كاع باش تعرفوه، 34 44 عفوا 34 55 51. دونك كيف ما كتلاحظوا هذا هو ليكزيرسيس ديالنا، وهادو هما لي كوريكسيون. انا غنحطهم لكم بيان سور في لا فيديو. دونك جيسبر كو فوز افي بيان اسيميلي هاد ليكزيرسيس هذا وفهمتوا هاد لي زوبيراسيون هادو. دونك تنشكركم على المتابعه ديالكم، وكنتمناو تتبعونا وتدعمونا وديروا جيم وديروا ابوني، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر من فيديوهات ذوما شانيل. وما تنساوش تدعمونا وتبارطاجيو لو ماكسيموم هاد لا فيديو هادو مع لي زامي ديالكم، وكنتمنى لكم ان شاء الله النجاح والتوفيق، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.